في لاجيري هنا يعطوا لك لا كارت تاع في بريفي اي فاميليال تاع العام. مام رانا رايحين نشوفوها في القريب المستقبل القريب بالنسبه للمريض واللي يكون معاه لاكومبانيون تاعو يقدر يدي الوراقي. بون خوتي مام كاين ناس اخرين اللي عايشين فوق الاراضي الفرنسيه 10 سنين و15 سنه ثاني يقدروا يتحصلوا على الكارطه تاع العام اللي هي سو لا مونسيون في بريفي اي فاميليال. هادو هما الناس اللي يقدروا يتحصلوا على البطاقه تاع العام سو لا مونسيون في بريفي اي فاميليال. نروحوا نشوفوا خوتي حاجه اخرى بالنسبه لهذه لا كارت ريزيدونس تسمح لكم باش تعملوا تسمى اوتوريزاسيون بيرمي دو ترافاي او بيان اوتوريزاسيون دو ترافاي. وبالنسبه للناس باش دير ان رينوفلومون لازم لها اون في كومين باش يدوا الكارطه تاع العشرة. دروك نزيدوا نشوفوا هذو الامورات. نروحوا لامر واحد اخر خوتي. كاين ناس في الجزائر عندهم لي موان عندهم دراهم يقدر يدوموندي ان تيتر سيجور ولا بريميرمون يدوموندي ان فيزا دو لونغ سيجور دي من يكون على الاراضي الفرنسيه يقدر يتحصل على ان تيتر سيجور دان نون سو لا مونسيون فيزيتير. نعاود لكم خوتي انسان يكون عنده دراهم ويكون لي موان تاعو سيفيزون ويبغي يجي يحوس وقاعد يدير اون اني يقدر يدي ان تيتر سيجور يكون هذا التيتر سيجور نورمال مي ا كونديسيون ني با اوتوريزي او ترافاي. ما يقدرش يعمل. نروحوا نشوفوا نقطه واحده اخرى بالنسبه للناس اللي راهم دايرين دي كونتاكت. كاين عندنا دي كادر الحمد لله دي كادر سوبيريور يبغوا يديروا اضافات يبغوا يخدموا في فرنسا في اوروبا. بالنسبه لفرنسا حنا نهضروا على هذا المجال يقدر يدير ان كونتاكت افيك اون انتربريز او بيان سوسيتي يقدر يدير هذا الشيء تدخل في اطار تاع سالاريي. اطار سالاري هذا هو لو سالاري كي يكون يخدم منتدب لدى شركه ولا مؤسسه كبيره بفرنسا هذا هو لو سالاري. هنا ثاني يقدر يتحصل على بطاقه تاع الاقامه تاع العام سو لا مونسيون سالاري. نزيدو نشوفوا النقطه الثالثه وهما بالنسبه للناس اللي يديروا الكوميرس لي زاكتيفيتي بروفيسيونيل. قال من البلاد دوموندي باللي انا رايح ندير انفستيسمون ندير كوميرس تدير فيزا تاعك دو لونغ سيجور دي وتمشي دير لا دومون تاعك ريجيست كوميرس ولا دير ريجيست ميتي وتخدم يا خويا نورمال. ما كاش اللي يقول لك هنا ثاني عندك لو تيتر سيجور دان نون عندك فالاب بور ان نون. نزيدو نكملو خوتي بالنسبه لو ريغروبمون فاميليال. لو ريغروبمون فاميليال العائله كي تلتحق برب الاسره ثاني تستفاد من بطاقه تاع العام ومن بعد مع الوقت رونوفلومون يولوا يدو تاع العشرة ثاني غادي نشوفوها. نروحوا للامر واحد اخر بالنسبه لي زالجيريان اللي تحصلوا على كونطرا دو ترافاي لي ميتي دو 4 موا 5 موا 6 موا. هنا بفرنسا القانون جاء في الاتفاقيات في هذا البند باللي يتحصلوا على بطاقه الاقامه تاع العام سو لا مونسيون تومبورير كارت تومبورير. نروحوا خوتي بالنسبه للطلبه لي زيتيديون لي شيرشور لي زونسينيون شارجي هنا ثاني هما يقدروا يدوا لو تيتر سيجور دان نون اللي هو سو لا مونسيون سيونتيفيك. بون خوتي نكملوا ثاني في اوخ اخرى شكون هما اللي يقدروا يدوا لو تيتر سيجور دان نون. هما لي زارتيست هادو لي شونتير لي ميوزيسيان ولا لي زوتير لوتيغير الادباء اللي يكتبوا. هادو هنا كي تكون عندهم ان كونطرا بليس دو 4 موا او بيان دو 90 جور دو 30 جور او بيان دو 90 جور. هنا شي يديروا خوتي هنا يتحصلوا على كارت بروفيسيونيل ارتستيك او بيان كولتوريل. كارت بروفيسيونيل ارتستيك او كولتوريل. بالنسبه للناس اللي يتحصلوا على لا كارت ريزيدونس تاع العشرة هما خوتي pour un Algérien qui est marié avec une Française يقدر بعد العام يتحصل على الكارطة تاع العشرة. كاين انسان واحد اخر ثاني هو اللي يكون بالنسبه للولد انسوندون فرونسي يكون ولد في تحت لا بريسون شارج تاع والديه عندهم ناسيوناليتي. هنا ثاني
يكون عنده ان فيزا يدخل يدوموندي لو تيتر سيجور يدي ديريكتومون الكارطه تاع العشره لو تيتر سيجور تاع انسوندون فرونسي يكون هنا لازم يكون تحت لا بريزون شارج تاع والديه. ثاني بوغ لو سي بوغ لي جون كي اون ان اكسيدون دو ترافاي كاين الناس مام اللي يتحصلوا على الكارطه تاع العشره هما الناس كي اون يو دي زاكسيدون دو ترافاي ولا بروفيسيونيل. هنا هادو ثاني اللي عندهم حوادث تاع العمل يتحصلوا سيرتو اللي عندهم ناس اللي عندهم بورسونتاج نسبه تاع 20% وما اكثر ويتحصلوا على ان غونت اون كان دو دوسي في حاله موت يتحصلوا ثاني على اجراءات اخرى. بون بور لي جون بيان لي ميمبر دو لا فامي تاع ريغروبمون فاميليال ثاني يتحصلوا على كارطه تاع العشره يدوا الكارطه تاع العام ومن بعد يديروا لو رونوفلومون ويتحصلوا على كارطه تاع العشره. Alors, toujours on est avec le 7e article. ثاني انسان اللي يبين باللي دخل لفرنسا الاج دو 10 ans ثاني يستفاد من الكارطه تاع العشره. بالنسبه للانسان يكون مبين لا بريزونس تاعو الحضور تاعو فوق الاراضي الفرنسيه عنده 10 سنين او اكثر ثاني يتحصل على لو تيتر سيجور تاع العشره. نزيدو نشوفو ثاني خوتي بالنسبه للانسان اللي يكون عنده ولد هذاك اللي دار لا ريكونيسونس تاع الولد ثان هذاك يتحصل على لا كارت تاع العشره. بالنسبه ثاني حاجه اخرى خوتي هادو كاع لي سيرتيفيكا كاع لي تيتر سيجور سون غراتويتمون. بون نزيدو نكملو في الدوزيام شابيتر تاع لو 7e ارتيكل تاع تير. بون كاين عندنا لي زالجيريان هادو دو 3e جينيراسيون ولا راهم ديجا في لا روتريت. هنا يتحصلوا على كارطه تاع 10 مي ني با اوتوريزي دو ترافايي ستادير ما يقدرش يخدم. الزوجه تاعو الا بغى يدير لها وراقي قبل ما يراخر يقدر يدير لو كونجوا تولي تدي لا مونسيون تاعها لا كارت تاعها كونجوا روتريتي تما زوجة متقاعد. هنا ما يسمحولوش باش يخدم نروحوا لارتيكل نيميرو 8. لارتيكل نيميرو 8 اخوتي كاين ناس بزاف تخرج يكونوا عندها اسباب من فرنسا ويديروا دو لونغ سيجور ستادير يقولوا دو لونغ سيجور دو لونغ ديوري يقعدوا بعاد على فرنسا. لازم يكون على بالكم حاجه اخوتي لازم يكون 3 سنين ما كاش فوقها لازم ان فوا دو فوا تروا فوا بوندون 3 زون هذيك تما يكون السيجور تاعكم في البلاد ولا اور لا فرنسا في 3 سنين غادي يروتيرو لكم لا كارت. نعاود لكم شي مهم ورانا هضرنا عليه ديجا في بدايه العمل تاعي اللي كان عندي فيه درت سوجي فيه 6 موا ولا 7 موا قلنا باللي كي يكون عندك ان تيتر سيجور تكون دون سي سيتياسيون ريغوليير تهود للبلاد تقعد اكثر من 3 سنوات تقعد 3 سنوات ونهار ما عندكش الحق باش تولي ويعاودوا يقلعوا لك الورق تاعك ستادير يروتيرو لك لو تيتر سيجور سواء تاع العام ولا تاع العشره ولا اللي كان عندك. اون بليس نزيدكم اضافه اذا كنت عارف روحك باللي عندك امور شخصيه عندك امور اسريه عندك اموراتك دير ان برولونغاسيون افون ما تمشي او بيان تصل بلي سيرفيس كونسيلير لو مومون اللي مازال عندك لا فاليديتي تاع لو تيتر سيجور. بالنسبه للارتيكل نيميرو 9 وهو اي مواطن جزائري باش يدخل الاراضي الفرنسيه تحتم عليه السلطات الفرنسيه تاشيره واللي هي فيزا و ان باسبور فالابل. الوغ même le visa soit le visa C ou bien D pour les étudiants les chercheurs ou bien les scientifiques. هنا لازم تكون فيزا valable يكون le passeport valable pour entrer sur le territoire français.